صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين، غزالات البنات البوكوزات. راكم هانيه، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال يا ربي وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. المهم حبيباتي ديالي، وصلت الدراري للمدرسه، فطروا، جمعت البيوت الفوق، خاصني ندوز غير l'aspirateur. ايوا يا غزالاتي الفنات، وقبل ما نبداو خلينا نمشيو نصاوب واحد الكاس ديال الماء اولا. يلا اختي يلا نغسل هاد الحامضه مزيان. يا اختي كيديروا هنايا les travaux، عندهم شي اشغال تما، كيعاودوا التيوات ديال الماء يا اختي، والماء قليل وقيلا بيقطعوه. الا قطعوا الماء كي غادي ندير انا؟ كي غادي ندير؟ قالت لي اختي راه في المغرب حتى هما كيقطعوا الماء، ولكن هنا ماشي على اسباب ديال الجفاف، وهنا الشتا الحمد لله الشتا كاينه موجوده، الشتا ماشي غير موجوده، موجودة وبكثره. ولكن حبيبات ديالي كما قلت لكم كيصيبوا داك الشارع، كيصيبوا شي تيوات ديال الماء. هذا شوفوا اختكم لابسه القبيه، اختي كاين البرد اليوم، كاين البرد، وانتم عارفين الجو ملي كيكون كيبرد، الا ضرني البرد تنتعصب، ملي كيضرني البرد خصني نتحرك. كما قلت لكم الغزالات، نوضوا نوضوا لبسوا شي حاجة هكايا تكون مريحه، تكونوا فيها à l'aise. طيبي لي شي كاس ديال اتاي وشتي الكاس ديال القهوه. انا اليوم ما لكن لا لا، لا اتاي لا قهوه. اختي غندير الماء مع قطع ديال الليمون. ايوا يا حبيباتي ديالي الغزالات الفنات البوكوصات، صافي غنجيب الماء ديال اصلا الماء هنايا ماشي potable، يعني غير صالح للشرب، ما بنشرب من الصنبور لان الماء غير صالحه للشرب. ايوا اختي ضروري ضروري اختي يا اختي الماء والحامض. هانتوما نص حامضه وهاد النص الاخر كنديرو هكايا فوق الفواكه. يا بسم الله بسم الله بسم الله. هانتوما رف، هانتوما جوج ديال القطع صافي، هادي غادي نرميها. عندي هنا تمر، اختي تنحمق عليه خاصة في الصباح، انا تنحمق على التمر والتمر تيحمق عليا. مغزالات فنات البوكوصات، هانتوما يا اختي هانتوما هانتوما هانتوما، بسم الله. فحبايب قلبي، بما ان هاد الحامض تيكون حامض، فباش ما تحسوش بالمذاق ديالو، الناس اللي ما كيبغيوش بحال ما هكايا المذاق ديال الحامض يكون بزاف قاصح وقوي، صافي كتاخذوا بحال ما هكايا التميرات معاه، ما كتحسوش به نهائيا، وفي نفس الوقت كتهيدراتيو le corps ديالكم، حيت الجسم ضروري انه يتهيدراتا، ضروري الترطيب، هذا مرطب للجسم، حيت ما بقاش ترطبوا البشرة ديالكم وترطبوا الجسم ديالكم بالكريمات وهذا، ايوا والداخل نسيتو انكم ترطبوا وانكم تشربوا الماء. شوف اختي، ولكن ملي تيبرد بحال ما هكايا، اغلبية ديال الناس وانا منهم الماء تيجيهم بحال ما هكا بارد وما كيبغوش يشربوه. داكشي علاش حبيبات ديالي دائما في الصباح ضروري انكم تهيدراتيو بحال ما هكايا، ديروا بحال ما هكا غير الماء بوحدو، عصير ديال الليمون، عصير البرتقال، صحتكم وراحتكم. ديروا اي حاجة، ديروا شي سموذي الحليب وما تكثروش فيه القهوة بزاف، حاولوا انكم تنقصوها، ديروها نص نص، ما ديروش قهوة ساده. ايوا اختي البنات اللي كيعجبهم قهوة ساده يخرجوا لي في تعقدوا لي، وانت ما كنت تقولي لنا ما ديروش قهوة ساده، ديروا قهوة نص نص. اختي شوفوا، انا القهوة كنحماق عليها نص نص، نص قهوة ونص حليب. المهم بسم الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. ما خصهاش تشربوا شرب البعير، ها ماشي شربوا بخطره، شربوا بشوية بشوية. يا اختي بشوية عليك، وين راهي؟ شوفي قلت اليوم الروينه، شوفي ها شوفي ناري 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 يا اختي، شوفي شوفي شوفي. المهم قال لك غادي يقطعوا الماء ساعة، دابا بقات 2 دقائق ويحلوا. نشوف واش تصاوب بعدا. صافي رجع الماء، رجع الماء، رجع الماء. هلا وازنه وهلا وازنه. يا اختي رجعوا الماء ولكن قليل، ولكن ماشي مشكل. هذه بقات بلا سكر، غادي نغسلها عاد ندير فيها السكر. وينه صافي، غادي نحطها هنايا ديال نسكويك نسكافيه هنا. يا اختي الحليب نديرو في الثلاجة، الكيسان قبل ما نديرهم في الماكينة راه كنشللهم شوية بالماء باش ما تخسرش وباش تحافظوا عليها. يا اختي ناري سطري وخا غادي نديها تسكن تشعل وتشعل يا المسخاط هاكا حسن ياك. واش كاش ديال الضغط ليكم. المهم دغيا دغيا خفان زربان قليل. ناري اختي نسربي نسربي قبل ما يقطعوا ثاني. صافي هذا قبل ما يقطعوا الماء. هادي نرجعها بلاصتها. البراد. لازم نسخن مزيان باش ما يتصداش. هادو ديال المدرسه، هكايا باش الا كانت عندهم الرياضة نعمرهم بالماء وصافي. اختي شوفوا بلاطو طالي في الراس. شي دابا خصني نعزل شكون اللي نقي وشكون اللي ما نقيش. البنات حبايبي، دوزت l'aspirateur هكايا في الصالون، في la salle à manger، حيت ديك الغبابر. المهم غزالات الكبيدات وفنات البقوصات، دابا غادي نكمل l'aspirateur. دابا غادي ندوزو في هنا في هاد ال couloir بحال هكايا، في الدروج الفوق. لو قلت لكم راه les chambres راه جمعتهم اصلا، جمعتهم مجموعين نقيين، خلي غير هاد ال couloir وصافي. الدروج يا اختي، الدروج صافي بارك عليا. Let's go, let's go. وغادي ندوز ال couloir هنايا وغادي نطلع الفوق درجه درجه، كما قال بلال، درجه درجه. ولا بغيت تربح عندك غير طيح، تربح غير ريح. يا اختي ندم الموت تصل في لافان، شد في الله والعاصي ربي، العين ماشي مليح ويحل داويح. يا اختي اغاني زمان، شاب بلال. اختي هنا رايح اختي نقي الكوزينه. هادي ديال السكر، ندير فيها السكر. Voilà البنات حبيباتي ديالي، صافي راه نقيت الكوزينه، صافي كتشعل كتشعل كتشعل. شوف هناك عندي الروز مع البارح بالليل درنا poisson pané وطيبت الروز بزاف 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 اختي، ما بغاش نضيعو، ما بغاش نلوح النعمه. فهاد الروز هذا حبيبات ديالي هما اللي غنتغداو به. غادي ندير فيه la salade de riz، غادي ندير فيه اختي قطع ديال الطماطم والزيتون كحل وشوية ديال الطون، وغادي ندير فيه شوية ديال ال maïs. غداء صحي وهكاك واقتصادي وزوين والصحة ديالكم يا حبيبات ديالي. غزالة فين نتوما اختي؟ عطشت اختي عطشت، بسم الله بسم الله. اختي قلت لكم خصنا نجلسوا يا اختي، مشي نطلع ضامي، مشي نجلس اختي، مشي مشي مشي. زالت كما قلت لكم، الوقت كيجري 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 كيجري. دابا راه بقات ليا 10 دقائق ونمشي نجيب الدراري من المدرسه. ياكو 10 دقائق. غادي نشرب هذا الماء هذا، بسم الله بسم الله. Voilà حبيبي، صافي مشطنا شعرنا يا اختي، صافي صافي بركه. لبست ال manteau ديالي، السبرديله ديالتي، let's go. بسم الله. هما الضباب الضباب، هما الضباب. يا اختي باقا ليا 5 دقائق يا اختي، بعدا ما معطلاش بزاف بزاف بزاف. ياكو جمعنا البيوتا، جمعنا الصالون، دوزنا l'aspirateur اختي، جمعنا الكوزينة، والروز في الكوزينة تيتسنى. الروز ساهل، la salade de riz ساهله مهله، ما تعذبوا راسكم، فهمتي؟ والدراري مزيان ليهم، مفيد ليهم الروز لانه صحي. شوفوا الشناوه ما شاء الله، الشناوه كياكلوا الروز اختي في الصباح، في الفطار وفي الغداء وفي العشاء. اختي النهار كامل هما كيطحنوا في الروز. شوفوا البشرة تاعهم هكا تدير، شعرهم هكا تيبري، ما شاء الله عليهم، تعيشوا 90 عام، 100 عام، 120 عام. تشوفي الشارفه عندها 80 عام كتمشي في الصباح بكري اختي، عندهم هما ديك الثقافة ديال الرياضة في الصباح يا اختي. هما عندهم انسان الا ما كانش كيدير الرياضة ودير واحد ال lifestyle ماشي هي صحيه. ضروري انسان كيتمشى، كيفيق الصباح وما كيفيق بكري، كيديروا اليوغا يا اختي، كيكونوا عندهم هكا الجرادي، عندهم الساحات اختي، دوك الساحات كيمشيو كيديروا فيهم الرياضه، كيتجمعوا الشوارف والشوارفات هكا، وشي كيحمس شي، ماشي غير الشوارف اختي، حتى الصغار والشباب حتى هما كيمشيو كيديروا الرياضة يا اختي. هما راه ما كيبقاوش جالسين في الركاني، هما كيتحركوا بزاف اختي. شناهو يا اختي كلهم عندهم الصح يا اختي. حنايا تنشرفوا ها كتولي عندنا 60 عام كنعواجو كنتعوقوا كنوليو تنمشيو على العكاز. هما راه 60 عام راه باقي تيجريو، هما 80 عام راه باقي تيديروا في الرياضة يا اختي. المهم حبيبتي ديالي الغزالة ديال بنات البوكوصات. نشوفوا واش كاينه شي بلايصه ال parking. Oh my God، كاينه بلايصه حتى جيتي بكري يا سفاتشي، برافو عليك، تجي بكري تلقى بلاصة اختي. عجبها. يلا سير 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 يا مسخوط، حتى بغيتي هاد البلاصة، با سير سير سير. انا غنجي هنا، انا غندير parking هنا، نتوما شوفوا فين تباركيو. يخزونك يا اختي، شوفي راه الا ما صعبتش على البلاصة راه يزعروا عليك. ضروري. قلت لكم كونوا بعاد. ايوا صافي حبيباتي ديالي، انا وصلت وباقي ليا 2 دقائق. So حبايبي غزات الفنات، صافي تغدينا بديك la salade de riz وتبعناها شوية ديال les fruits، تفاح. شريت داك التفاح داك النهار، داك الاحمر. شوفوا كاسه مجموعين، عجبهم الحال، قالوا لي ماما نتغداو في الكوزينة مع نادرا ما كتغداو فيها، عجبهم الحال. ايوا حبيباتي ديالي، دابا غادي نقي هاد المراية ديال كما كتشوفوا. يا اختي شوفي، هادي راه قصة و histoire. ها انتم لا نبدا، hop là، ناري كنت غادي نطيح عليها. ناري خصني المراية دغيا كتوسخ الصراحه، دغيا دغيا. نحط التليفون ونكمل ننظفها مزيان ونرجع لكم. ايوا حبايبي صافي، هانتوما نظفت المراية، خليتها كتشقشق كما كتشوفوا. يا اختي شوفوا شوفوا. المهم حبايبي، كما قلت لكم، غير غادي يجي انطونيو بالعشيه، نقول لي انطونيو رد المسامر للمرايه. يقول لي عاوتاني، نقول لي عاوتاني، نقول ليه رد ليا المسامر، بغيت نعلق المراية في الحيط. كما شفتوا معايا المراية تشقشق. فكرتوني نمشي للمرايه الاخرى. هانتوما دابا نقي هادي حتى هي. انا راه باقي ال propriétaire هنا. المهم هاد الركاني ديال المراية كنسويهم شخصي الركاني. هادو الشويد هادو. Hop là، ضربتني يدي. Voilà، ودابا ندوزو للمرايه الاخرى. خصني نقي عاوتاني هاد المراية ديال la salle de bain. يا اختي. So حبايبي صافي، دابا قلت لكم نقيت المراية اختي، قلت الدراري غسلوا سناناتكم وغسلت سناني حتى انايا، باش نقي لافابو. نقيتو في نفس الوقت، صافي غسلينا وانا نقية باش ما يبقاش هكايا الاوساخ تجمع فيه اختي داكشي خفان زربان. وحبيباتي ديالي الكبيدات، صافي la salle de bain انا نقيتها البارح. انا ماشي ندير كلشي في نفس النهار اختي، انا ماشي robot. La salle de bain كندير ليها نهار بوحده، الحمام كندير ليه نهار بوحدو، لتحت كندير ليه نهار بوحدو، يعني ماشي تجمعوا كلشي تبقاو نتوما النهار كامل نتوما تضحكوا في الركاني، ميبقاش لكم الوقت حتى تنفسوا يا اختي. المهم حبايبي، دابا انا باقي لي 20 دقيقه، غادي نوصل وليداتي للمدرسة عاوتاني وغادي نمشي يا اختي، نمشي نشم الهواء صافي. ولكن قبل ما نخرج غادي ننظف الارضية باش ما بقاش راسي يصدعني، ونخرج على خاطري ونمشي نشم الهواء على خاطري وناخذ راحتي ونشوف الاجواء هكايا ديال l'automne، ديال الخريف. نوريكم اختي الشجار، اختي نوريكم الطبيعه. المهم اختي خلوني، راه بديت الهضرة مع نسالي ونوصل الدراري للمدرسة ونتلاقاو من بعد في ال parc. Yes، let's go. ليكم يا غزالاتي الفنات البوكوسات يا اختي. يلا baby، هاد الماء ديال الورد راه بقى عندي مشحال هادي، غادي نستعمل اختي التنظيف وغادي ندير شي ديال جافيل والماء ديال الورد. اختي جافي جافي، الماء ديال الورد اختي نظفي الارضية بالصحة والراحه. نتوما يا اختي الماء ديال الورد غادي ندير عليه هاد جافيل. الغزالة الفنات صافي، شوفوا الارضية اختي كتشعل، شوفوا ها نتوما. صافي نقيت هنا كامل الصالون نقي، الدراري كيتسناو باش نوصلوا. البنات بقى ليا غير ال couloir، الكوزينة حتى هي نقية، راه هويت الدنيا. حبايبي عندي هاد الزربيه هادي غنديرها في ال couloir. ها نتوما حبيبات زيدت هنايا هاد الزربيه هادي بحال ما هكايا. صراحة مرات مرات كنديرها في هكايا في الكوزينه، هي اصلا شريتها على حساب الكوزينه، ولكن كنخاف لا توسخ ليا وتجمعوا فيها الروائح ديال البصله ديال الثومه يا اختي وديال الطياب وهذا. قلت صافي بلا ما نديرها في الكوزينة نديرها غير هنا يا اختي. شوفوا شوفوا، جات زوينة، اللون تاعها هكايا gris clair. المهم حبايبي قولوا لي في التعليقات واش جات زوينة ولا لا. قلت لكم ضروري مرة مرة تغيروا واخا بشي حاجة بسيطة يا اختي. دابا غادي صافي غادي وصلت وقت المدرسه، غادي نوصلهم يا اختي، ومن بعد غادي نمشي نضرب دويره نشم الهواء، عاود نرجع ندوش ونستراح ياكو. دابا صافي ساليت الدار نقية مهويه، بقى لي غادي نعطر، غادي ندير دوك les huiles essentielles، الزيوت الاساسية وصافي يا اختي. دابا غادي نمشي نلبس السبر ديالتي ونوصلهم للمدرسه، راه نتعطل يا اختي. دوزي معايا يلا. ها انتم حبايبي صافي درت هذا الحبيبات ديالي، نخليوه يتعطر مع راسو. الله على ريحه يا اختي. دابا الجو ما عرفتش غادي نلبس ال manteau ولا لا، نسيت، خصني نعاود التعكيره يا اختي. الجو حمق، ما برد ما سخون، برد سخون يا هوا برد سخون اختي. باش نلبس السبرديله نسيت لكم يا اختي. صافي وصلت وليداتي للمدرسه. اختي نتحركوا. يا اختي الغزاتي، فين بقيت نصور معكم قبيلة ونسيت ما شارجيت التليفون، دابا فيه 18%. ايوا الا بقيت كنهضر غادي يطفى ليا الغزال. صافي، let's go، يلا بسم الله. غادي نمشيو لل parc اختي، نمشيو نشوفوا الشجار، نشوفوا الطبيعة يا اختي. ها نوريكم هكا جو الخريف، فصل الخريف كيفاش تيكون. هانتوما ديت معايا هذا عمرتو بالعكر. ها انا كاينه شميشه طلعات اليوم يا اختي. oh my God يا اختي، الشميسه موح عليك كتسناني يا اختي. قالت لي غير خرجي ما تخافيش. الشميشه مقابله معايا. oh my God يا اختي، شوف الطبيعه، شوفوا ها انتم فصل الخريف كيدير هنا. شفتوا ال parc؟ الله، شوفوا الشجار في الالوان اختي، خضروا عينيكم اختي. يا اختي الجو زوين. وشوف شفتوا يا اختي، راه مصرات الفيديو دابا. 1 2 3 4، 1 2 3 4. يا اختي هكا ديري. شوفوا شوفوا، واو على منظر. oh my God، oh my God. الشمس من هنا والماء من هنا، احسن حاجة راه همايا كتستمدوا منهم الطاقه، ما شاء الله اختي. شوف، واو واو واو. لا لا، فزك صبرتي مع الربيع، باقي هكا باقي فازك يا اختي. جيت في هاد الوقيته ديال الجوج ما كاين حد. واو، نستمتع ليا نجلس هنا في هاد الركنه هادي يا اختي، نجلس هنا قدام هاد المنظر يا اختي. يا اختي الله، عرفتي البنات، راه ما كاينش محسن من البساطه. هاد الاشياء البسيطة راه هي اللي كتطلع لكم moral. شي جريده، الوان، تخضروا عينيكم بحال ما هكا، تشموا الاكسجين، تنفسوا تنفسوا يا اختي. تنحمق على هذا المنظر. oh my God، شوفوا البط، البط جالس عايش الحياه، كاع ما مسوق، ما عندو فاكتورات ديال الماء والضو كيتسناو، ما عندو التقضيه، ما عندو يا اختي رزقو كيجي عنده يا اختي. ما شاء الله، موح عليكم يا الضبوطات، عيشوا الحياه، عيشوا السلام، صحتكم وراحتكم الغزالات يا اختي. شوفي شوفوا شوفوا حبايبي، ما شاء الله، شوفوا المنظر. oh my God، شوف يا اختي. يا اختي شحال زوينين، cute. حبايب قلبي، كما كتشوفوا صافي انا كما قلت لكم راه الربيع واخا هكاك فازك شوية بالندى ديال الصباح، عا كنشي ديال الشتيوه في الصباح، راه فازك الربيع واخا كتشوفوا الشميشه. شوفوا الاشجار، شوفوا ما شاء الله الالوان ديال الاشجار، كل وحده في شكل وكل وحده في لون. الله الله. so حبايبي، كما قلت لكم هاني دابا في ال parc كنشم الهواء. غادي ندير ربع ساعة ديال الجرا ونص ساعة ديال المشي السريع وربع ساعة ديال المشي العادي. okay، غادي نبدا دابا، غادي نمشي نجري ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. الله في راسكم، موح عليكم، bye.